صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على رسول الله. يقول الزله اللي لسان ابليس سابقها من زود حرصه عليها دق طبلونه من اجل يصبح بطلها داس عاتقها مجنون واللي يطيعه ناسه مجنونه قيد لسانك قبل تظهر عوايقها نقالت الهرج في الطيب يردونه حكم شعورك قبل يلسعك حارقها حاول وحاول تجي هرجتك موزونه ترى البنادق تعلق في معالقها لصرت مامون واهل الدار مامونه وان صار لك نيه تخلف توافقها فاحسب لفعلك وما قبله وما دونه ولا تحسب ان العرب تخلي بنادقها ترى البنادق مثل بندق مشحونه لو الرياجيل ما تبدي توافقها كان النوايا تخلف الرجل في شونه لو اكذب الناس يصدق مثل صادقها ما صدقوها العرب ولا يحسبونه النفس عطها رضاها ورض خالقها ولا تخلي هواها يطرق الحونه واصحابك اللي تحب الشر فارقها قبل المنايا تخلي العين مغبونه كم صحبه ضيعت قر من يرافقها العبوب هاللي على غيره يبيعونه كم من شلي على العليا يسابقها وحطوا لها اهل الردى غونه وحاجونه العمر ساعه ويا مسرع دقايقها من لا اغتنمها يا كثر اللي يلومونه العمر ساعه ويا مسرع دقايقها من لا اغتنمها يا كثر اللي يلومونه والمرجله من يغازلها يعانقها يا حي من هو طمع فيها ويعونه من لا عشقها وهو في سن عاشقها تصعب على حضرته لي طاحت سنونه الله لشاب ساعده لشاب ساعد يده ما هو بلاحقها اقولها والعرب قبلي يقولونه خيل على النوه اللي لاح بارقها واصبر سحاب المطر لها اللي تمزونه واهل النواميس واهل الطيب رافقها ناس تصلي وبيت الله يحجونه لو ان بغداد سلمت من مشانقها ما مات ابو زيد عند اللي يحبونه الله وسلامته الله الله صح الله الله هذه ابدع صح لسانك يا ابو نايف مبدع الله يطول عمرك ايش الحلاوه دي يا ابو ها ايه جمال ده والله